داخلية تحركت فيهم. When I went to my old sheikh, he started noticing that I'm into Sufi now. And then he says, do you know why, one of the reasons why I came here to San Francisco particularly? I said, why? Because here in the Bay Area in San Francisco, this is the heart of Sufi in America. And I come here to debate with these scholars who are about Sufi that this is wrong. So I'm here to teach the people what the real Islam is. I said, really? So I didn't understand what he's trying to do. Then he mentioned, someone mentioned, I think, Sheikh Hamza. I remember also someone mentioned Habib Umar bin Hafiz, who's in Tarim, may Allah preserve him. And whenever people mention these names, the Sheikh would get very furious, angry, and was like, they're Sufi. Don't worry about it. These people are wrong. فللأسف بعض الشباب هم يتلقوا من هؤلاء الكلام ثم يعمم الكلام ويكفر أو يبدع وهكذا. هذا ليس الصواب وليست هي الطريقة الصحيحة. يعني ديننا أولا مبني على الألفة. يعني لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم. التأليف هذا مهم جدا والألفة ثم إرادة الخير للآخر. هذا أكبر دليل على طيبوبة الإنسان أنه يريد الآخر الخير له. صحيح. أن يكرهه مجرد أن يكون يخالفه يعني هذا ليس من الدين في شيء. هذا بداية التطرف. والله أنا أرى أنه تطرف وهذا للأسف انتشر بين الناس. في حاجة بس لفتت انتباهي إنه أبواب الهداية مختلفة ومتعددة ويعني لما نضيقها إنه يعني في شخص ما أعرف من هو لكن كان حيوقف أوسكار من إنه يدخل باب الهداية بمجرد إنه هو حكم على ناس معينين إن هم صوفيين أو متشددين في الصوفية أو أهل بدع. وهذا بنعاني منه نحن في العالم الإسلامي إنه بنوصف بعض بأوصاف ما لها داعي زي ما قال أوسكار كلنا تحت أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. هو هكذا رحب الصدر. نعم. ونحن لا نؤلف بين القلوب إلا بهذه الطريقة. فسحة. يعني الله سبحانه وتعالى عن الذين نسوا حظا مما ذكروا به ماذا فعل لهذا الشيء؟ أغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة. قال ابن كثير يكفر بعضهم بعضا. يعني إغراء العداوة والبغضاء بين المسلمين الآن. لماذا؟ لأن نحن نسينا حظا مما يعني ذكرنا به. ولكن سيبقى هناك أناس يستخدمون الدين لأغراض شخصية فيحولون الحقائق والمعاني إلى أسماء ويجب أن نتفطن لذلك ونحذر مما يسميها الشيخ حمزة الإشارات الحمراء. فالآن للأسف الشديد يعني شوهت سمعتهم والكثير يدعون أنهم منهم وليسوا منهم في شيء. زي الكبريت الأحمر زي ما قلت. نعم حقيقة. الذي يحبهم إن شاء الله ينفعه لكن الذي يدعي هذا الشيء ويقول أنا صوفي أنا أحكم عليه. أنا أضرب لك مثلا والله هذا حقيقي. والناس للأسف يستخدمون هذه الأشياء يعني هم يستخدمون سذاجة الناس للتوصل إلى أغراض. والصوفية يقول الأغراض أمراض. اللي عنده غرض عنده مرض. في واحد في بريطانيا قال لي عندنا الشيخ هنا لا يصلي الجمعة. فلما سألته قال أنه يصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم في غرفته. هو الشيخ ادعى أنه صوفي ويأخذ المريدين فهو قال ماذا تقول؟ أنا قلت له يعني بدون أي خوف قلت هذا كذاب والنبي صلى الله عليه وسلم أولا لا يصلي الجمعة في بريطانيا ما أظن لأن ليس دار للإسلام. يعني الجمعة تقام للإمام هذا عند يعني الجمهور. فأنا قلت له هو النبي صلى الله عليه وسلم ثم لا يصلي الجمعة يحتاج إلى عند أبي حنيفة 3
وعند مالك 12 وعند الشافعي 39 أظن. فأنا قلت له أنه لا يصلي. فأنا قلت له هذا كذاب مدعي كذاب. وكثير أتوني وقال أن هذا الشيخ يقول أن النبي صلى الله عليه وسلم يأتيه كل ليلة. أنا قلت له ابتعد عن هذه إشارة حمراء. من يقول هذا الكلام أنا أرى هي إشارة حمراء أنه يعني لا أثق به. نعم. أنا شخصيا لا أثق به. جميل. لأن العلماء الذين أدركته ومن أهل الله الكبار لا يقولون بذلك أبدا. أنا سبحان الله الشيخ خطري والبويبة هذا يعني من أساتذتي من موريتانيا، أديب جدا. لما جاء أمريكا في واحد من الناس اللي عنده هذا الشيء تصوف والمريدين هكذا دعاه، قال ما شاء الله أنت صوفي شيخ مرحبا بك. قال أعوذ بالله أنا لست بصوفي، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فقال استغفر الله أنت تنكر التصوف؟ قال لا أنكره. قال لكن أنت تقول لست صوفية. قال أنا لست صوفي أبدا. قال كيف؟ قال الصوفي عندنا في موريتانيا الذي خلت الدنيا من قلبه، وأنا وجودي في أمريكا أكبر دليل في سني على أن الدنيا ما زالت في قلبي. لا إله إلا الله. فما ندعي هذا الشيء. وبهذا نأتي إلى ختام حديثنا عن التصوف والفرق بين الحقيقة والاسم، وكيف أننا نختار الفروع لنختلف ولا نرى المعنى والحقيقة فنؤلف بين القلوب.